السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي ABC ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كيما راكم تشوفوا وصفة القلب اللوز، بما ان رمضان على الابواب ان شاء الله حنشارككم نفس الوصفة اللي عندي عامين ملي تقاسمتها معكم، ولكن هنا كاين اختلاف بسيط. هو ان ما نقعدوش نخدموا السميد مع السكر والمزهر، نديروها فاصون اكسبريس. تبعوني تشوفوا الطريقة. كما تفهمنا ديجا مكونات القلب اللوز هي السميد والسكر وما زهر. كما راكم تشوفوا هنا عندي لا سيمول غروس او السميد الخشن. هاوليك كي تشرو شرو السميد الخاص بالقلب اللوز، هذا هو. عندي سكر ومزهر ولا خليط بين الماء والمزهر الا كان المزهر تاعكم خفيف، قرصه تاع الملح، وهنا مغرفه صغيره تاع السمن. اما ديروها ولا تستغناو عليها، هذه اضافه من عندي. ان القلب اللوز في الاصل ما فيهش ليدام داخل لاباط. هادو هما كامل المكونات. ونحن نخدموه بالميكسور بلونجور ولا بالبلاندور، هذاك الطاس. هذا هو الاختلاف في الوصفه. والغامكه هذا لاني حنقيس به كامل المكونات، ولا ما عندكمش غامكه نديروا كاس صغير تاع القهوه ولا الفنجان تاع لاتاي اللي يكون الوزن تاعهم بين 90 الى 100 110 غرام. هذا هما الميزان اللي يجينا في هذه السنيوه اللي القطر تاعها 35 سنتيمتر. هذا كلش. دوك انا ندهنها بالزيت ونخليها حتى نحط فيها لاباط. هنا دوك نروحوا لطريقه التحضير. هاد الغامكه ندير به 10 سميد و6 سكر وزوج ماء ووحده مزهر. كما قلت لكم لي المزهر ديالو خفيف يدير 3 مزهر مباشره. نجيب الصحن اللي حنخدم فيه ونكيل السميد ديالي. هذه الكيله الثالثه. صراحة هذا الوصفة ناجحة 100%. نتمنى انكم تجربوها. كما شفتوا ما فيهاش اللبن، ما فيهاش حليب، ما فيها حتى مكونات ابار السميد والسكر والزيت، ويعطينا نتيجة رائعة. وانا صراحة ما شفتش بلي كاين فرق بين هاد الطريقة والطريقة الأصلية اللي نقعدوا نخدموا في السميد مع السكر والمزهر. فوالا هذه الكيلة العشرة والأخيرة نزيد نفرغها لداخل. دوك هاد السميد ما نحطو بجنب ونروح نخدم السكر مع المزهر. كما قلت لكم هنا عندي 6 كيلات تاع السكر. نضيف الكيلة الثانية، الكيلة الثالثة، فوالا الكيلة الأخيرة. ودائما نكيلو بنفس الغمكه اللي كاين به السميد، اما غمكه ولا فنجان. هنا دوك ندير المزهر. انا درت واحده مزهر وندير زوج ماء. كما قلت لكم المزهر هذا قاطع معناتها يلي كونسونطري صافي نخفو بالماء. ولا المزهر تاعكم كان ديجا خفيف ديروا 3 مزهر مباشره، هكا تتحصلوا على قلب اللوز بذوق المزهر. فوالا 3. هنا نضيف داخلها هذيك الكيله، هذيك المغرفه الصغيره تاع السمن ذوبتها شويه ونضيفها، نخلطهم قبل شويه. وفي هذه الاثناء نروح ونميكسيهم مليح.
هنا ندير قرصه تاع الملح مع السكر والمزهر، نميكسيهم مليح حتى نتحصل على خليط يكون متجانس. فوالا نتحصل على خليط كيما هذا يكون ثقيل متجانس، ونحسوا بلي السكر داب مع المزهر. في هذه الاثناء نحبس. هنا ملاحظه برك من الاحسن هذيك المغرفه تاع السمن الا استعملتوها ديروها مباشره في السميد هكا باش ما تفصل لكمش كي تكونوا ترحيو في الماء مع المزهر، المزهر مع السكر. نفرغ مباشره هذا الخليط كيما راكم تشوفوا ولا لنا خليط كريمي نوعا ما، نحطوه داخل السميد. فوالا نفرغ كامل الكميه. ودوكا نبدا نخلط فيه حتى نحس باللي كامل الحبيبات تاع السميد شربوا هذاك الخليط. هذه هي الطريقه كما شفتوا سهله وما تاخذش منكم بزاف الوقت. دوكا نخلطو مليح ونعاود نولي لكم. كما راكم تشوفوا هنا لازم تخلطوا مليح باش السميد ما يقعد لكمش في الفون ماشي مشرب. هنا انا خلاص خلطته مليح كما راكم تشوفوا شرب لي كامل هذوك السوائل. في هذه الاثناء نجيب السنيوه تاعي اللي قلت لكم دهنتها بشويه زيت ونوضع فيها كامل هذه الكميه تاع الخليط. نستعمل يدي باش نحبط كلش. فوالا هكا. وفي هذه الاثناء نساوي لها كامل السطح ديالها بيدي. كيما راكم تشوفوا السميد تشرب مليح سوائل راهو يولي بلاصتو بكل سهوله. هنا دوك نستعمل المغرفه هكا نساوي لها كامل السطح باش يولي رطب واملس. نطراسيها ونشكلها كامل الحبات. فوالا بالظهر تاع الموس نقطع اما ديروهم حبات مستطيله ولا مربعات. مانيش نقطع حتى لداخل غير من الفوق نعين برك الشكل ديالهم. فوالا انا كملت كامل قطعت الحبات وندخل فيهم حبه لوز ولا ديروا حبه كاوكاو واش كان متوفر عندكم. فوالا انا كملت كامل الحبات. في هذا الاثناء نخليها تريح الوقت اللي نروح نحضر فيه الشربات. كما شفتوا سبقت في العجينه ودوكا نخدموا الشربات. هنا عندي بالكاس اللي يوزن 250 مليلتر عندي 4 كيسان تاع الماء. كاس ثالث ونضيف عليه الكاس الرابع. بنفس الكاس ندير 3 كيلات تاع السكر. حطيت كيلة وهذه الثانية نضيف عليها الكيلة الثالثة. نديرها شويه قارص ونحطها تغلي. كيما شفتوا هنا ما حركتها ما والو خليتها كيما راهي. نوضعها مباشره فوق النار على نار تكون قويه مع الاول. كي تبدا تغلي على هذا الشكل نقص لها النار تماما نديرها ادنى درجه ونخليها حوالي 15 الى 20 دقيقه. هنا راهي واجده. انا نطفي لها ونوضع فيها كميه تاع المزهر نخليه يبرد تماما. كما شفتوا هنا القلب اللوز ديالي كنت شعلت الفرن على درجه حراره 180 حطيته طاب حتى تحمر كامل من الاطراف. في هذه الاثناء نجي باش ندهنو من الفوق بكميه تاع السمن ندهن له كامل الوجه ديالو هكا باش يتشرب كامل هاد اليدام ويولي ناطري. اللي ما عندوش سمن يستعمل مارغرين ولا زبده. هي من الأحسن السمن. درت كامل كمية حوالي 50 غرام تاع السمن. دوك نعاود نردو يكمل طيابو حتى يتحمر مليح ونخرجو. انا خليته حوالي ساعة و20 دقيقة وكل واحد على حساب الفرن ديالو.
في هذا الأثناء نجيب الموس ونقطع كامل هادوك وين درت وين عينت الشكل ديالهم، دوكا نقطعهم حتى لتحت قبل ما ندير الشربات. هنا كما قلت لكم القلب اللوز يكون سخون والشربات تكون باردة تماما. فوالا في هذا الأثناء أنا هنا نوضع نصف كمية تاع الشربات، أنا نحطها وهو راهو يتشرب أنه راهو سخون. دوك نعاود نردو في الفرن طافي يكون سخون وطافي، نخليه 10 دقائق. من بعد كما شفتوا هنا شرب لي كامل هذيك الشربات. دوكا نكمل هذيك نصف الكميه اللي قعدت. هاد المقادير جات سوا لهاد السنيوه تاع القلب اللوز. صافي الشربات انا نعاود اللي قعدت نحطها كامل. فوالا كان هنا نخليه يتشرب مليح ويبرد. انا خليته ليله كامله هكا باش يتشرب مليح هذيك الشربات ويتقال يتعسل ونتحصلوا عليه بهذا الشكل. انا كنت نحيت مرسو هكا باش نقدر نقسم مرسو نوريه لكم. نجيب طبسيلي نحط فيه فوالا نتحصل عليه بهذا الشكل. صراحة أروع ما يكون، وصفة بسيطة مكونات متواجدة عند كل واحد، ولكن النتيجة رائعة. نتمنى أنكم تجربوه. هذا هو القلب اللوز تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة. ان شاء الله انتو تاني تجربوها في بيوتكم وتخلوا لي آراءكم في التعاليق. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المشاهدة. دمتم في امان الله والسلام عليكم.